حاليا الانجينيور ما يكملش الا ما كانش لي كومبيتونس ديالو في الانفورماتيك ناقصين. لي باز اللي كيعطوك في المدرسه ديال المهندسين ديال الانفورماتيك خاص تعطيهم دو لانتيغي، ولي باز اللي كيعطوك في ليكول دانجينيور ديال ليكونومي عطيهم حقهم حتى هما، حيت كما قلنا ما كتعرفش و اسكو تو فا اتيغير، ما كتعرفش فهمتيني كومون تا كارير فا ايفولوي. محمد امين الرخيص، انجينيور ديتا كونترولور دو جيستيون اندستريال في شركه صناعيه، واليوم غنقول لكم كي درت ليها. ولات لا نوفيل توندونس هو انه لي سوسيتي لي مولتي ناسيونال لي اندستري اون جينيرال كي ريكروتيو دي انجينيور بور فير لو كونترول دو جيستيون، وما كيبغيوش دي انجينيور ديبوتون، تيبغيو دي انجينيور كي اون في اون بارتي ديال البرودكسيون مانتونون، دونك تعرفوا سو كي سو باس في لا بواط نوار سيتي في لا بارتي اوبيراسيونيل. كان اللي يدير الكونترول دو جيستيون مي افيك لو ريكول ديال ان انجينيور برودكسيون، حيت كيقدر يدخل للديتا ديال لوبتيميزاسيون ديال لي شارج لي كو ميو كو كيلكان اللي دار اون فورماسيون بيرمون كونطابل ولا كونترول دو جيستيون. فاش جبت السيزيام سيتي لو شوك، حيت من لو باساج من الترون كومان مع دراري نيفو شويه هكا وهكا لواحد النيفو اللي فيها لا كونسونطراسيون ديال الدراري بحال كل احسن منك، تماك كتوقع في لا فرستراسيون الا ما كنتيش واقف على الصح تو باسكول، حيت كاين لي جون كي سون فرستري بار لي ميليو كي سون بلوز او موان و يا بوكو دو كونكورونس. دونك هذاك الشيء اللي وقع لي انايا فاش مشيت للسيزيام، لقيت ناس تبارك الله فهمتي حتى هما مزيانين وكل شيء، دونك كان الميليو فيه الكونكورونس، انا تيجي كومونسي على لاشي بساله في القسم والهضره والضحك وهادي، وتجي مع ديك لادوليسونس بيار لي جو فيديو. بقى داك الشغب وتخاتمت مع واحد الاستاذ ديال لونجلي، كان هذاك الاستاذ لونجلي كان هو لا كوز ديالي باش نبدل من الليسي لليسي. فاش مشيت لليسي الاخر بدلت لونفيرونمون، بديت كنعطي اكثر. فاش قرب الوطني درت اعتكاف بحال كنتي توقت مزيان، وجي ميم ايتوني بوكو دو بيرسون جايو لا ميور نوت في المات وفي الفيزيك. Pour réussir le prépa, il y a vraiment beaucoup de travail. Mais il faut vraiment être un bosseur. Le niveau de difficulté qui est comptable, وهذا كيتطلب من الدراري انهم يكونوا تيخدموا بزاف، تيعطيو بزاف ديال الوقت في لا بريباراسيون ديال دوك لي زيكزامان. دونك خاص يكون نفس طويل. نعطيك غير اكزومبل، هو الناس انه تيخرجوا من لي زيتود كيبداو القرايه من 7 العشيه حتى ل 2 الليل، بريسك 5 فوا بار سيمين حتى لي ويكاند. حنا راه كنا في واحد الباتيمون كيشوف الباتيمون، الضوء ما كيطفاش، فريمون كانت تحرف. خاص تميتريزي الكور، يعني تكون توت طون اتونسيون في القسم، تشد الماكسيموم في القسم، وتعاود تخرج وتعاود تقرا الكور ديالك ودير لي زيكزيرسيس اللي واعو، لانه ديما غادي يكون عندك المفاجات. حيت بعض المرات لا نوت لا ميور نوت في القسم كله كتلقاها هي مثلا 30 على 60. بالنسبه للسي ان سي سي اون بريباراسيون اللي كتبدا تقريبا من الاول ديال الدوزيام اني. خاص تخدم لي زيكزيرسيس لي كونكور القدام، تخدم لي كونكور حتى ديال على برا. الا وصلت للسي ان سي وما كنتيش خدمتي لي كونكور القدام لي كونكور سيميلير وداك الشيء، ما غاديش تدخل افيك اون بون كونفيونس باش دوز الامتحان. حتى لا كونفيونس مهمه، وهذا لا يمنع ان يكون المفاجات. درت الهندسه التحويليه، يعني جيني دي بروسيدي اندستريال. العام الاول ساهل، ولكن الغياب سيتي لا بروميير اكسبيريونس ديالي باش نخرج من مراكش. مشيت للرباط وبوحدي، ايوا صافي بديت ان بو ديفيي على لو كورسوس نورمال، بحال قلت ارتحت اكثر من القياس. ما كانش خاص بزاف ديال لي فور باش تنجح، ما كانش زعما شي سا نو سيتي با شي فور فينومينال، ولكن بحال قلتي جيت لواحد العالم وجي ديكوفير دي شوز جداد عليا، فهمتيني، وطلعت لهم بزاف. كانت شويه صعيبه حيت كديكال على لا بروموسيون ديالك، غادي تتلاقى مع اون بروموسيون اخرى اللي ما كتعرفهاش مزيان، با نيسيسيرمون الكورون يدوز بيناتكم. كانت صعيبه مي بون سا غلوباليتي ليكسبيريونس زعما ديال ليمي كانت غزاله، كانت زوينه. الريزو تري امبورطون، الريزو اللي كدير نتايا اللي عرفتي على حساب المدرسه ولا اللي كتعرف لي كونيسونس ديالك، اي سون تري امبورطون باش تبيرسي في لا كارير ديالك. ا بارتير دان سيغتان نيفو تيولوا لي ريكومونداسيون، مثلا تيقول لك كون بوزوان دو كيلكان في هذا البروفيل، كتقول انا جو كوني كيلكان، تو كومونس بار لو بيريمتر. الا كنتي كتعرفو مزيان وعرفتيه كومبيتون وعرفتيه يقضي غرضو ديجا تو اليز معاه، احسن من تو ديكوفر ان نوفو بروفيل اللي ما عرفتيش وداكشي. دونك لو ريزو تري امبورطون في لا كارير. انا خدمت في لي ميتي ديال البرودكسيون مانتونونس كاليتي، كنت ريسبونسابل لين مانيفاكتورين، خدمت ريسبونسابل ميثود دو برودكسيون اي مانتونونس،
خدمت بريفمون ريسبونسابل كاليتي ودابا اكطويلمون كونترولور دو جيستيون اندستريال. هادشي راه ما قريتوش، جي با روسو اون فورماسيون اكاديميك في هادشي في الكونترول جيستيون. كاينه اون بارتي اللي ديفلوبي تاع راسي كنقراها راسي، مي او كونتاكت ديال دي كونترولور دو جيستيون كتقدر تاخذ دي زانفورماسيون اخرين. لا فورماسيون ديال اللي غتعاونك بروفيسيونيلمون كاينه حتى مع الناس، كونتاكت مع الناس الاخرين. توت لي بيرسون سون انتريسون، كل واحد ينفعك على حساب داكشي اللي كيعرفو هو. لا فريكونطاسيون ديال الناس احسن منك كتنفع بزاف. الخدمه في الحياه اون جينيرال كتجتهد راسك. دابا كاينه دي سورس كثار ديال لانفورماسيون في يوتيوب، الا بغيتو لي توتوريال ديال كونترول جيستيون كاينين، توتوريال ديال كونتابيليتي اناليتيك كاينين، لي توتوريال ديال كونتابيليتي جينيرال كاينين. تبقى في الجهاد ديال الانسان وصافي، اجتهد انت وتقدر دير لا ريكونفيرسيون بروفيسيونيل. حتى الا ما عاجبكش داكشي يدير تقدر تبدل فهمتي لان اوتر سيكتور. لي بوست مزيانين ماشي بالضروره كتعطيو بلا كومبيتونس، لا كومبيتونس تكنيك. كاينين ميزات في شخص تكون انسان اجتماعي، تكون كتواصل مع الناس وتعرف كيفاش تعامل مع الناس اون جينيرال. ولا كومبيتونس تكون كومبيتون، حيت الا كنتي كومبيتون تو سوسيت لو ريسبي ديال الناس لي سوبوردوني اللي معاك. حيت ما يمكنش تكون انت الناس السوبوردوني ديالك بلو كومبيتون كو توا وتقول لي انا غادي يحترمك. سي ديفيسيل. لا كومبيتونس سوسيت لو ريسبي.